يقول السائل: أنا مقدم على الزواج وأهل زوجتي يريدون كتابة قائمة بالعفش علي، فما هو الحق يتبعه لكي لا يضيع حق الزوجة؟ الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بعد، فالزوجة لها صداق بالاتفاق، الإجماع على أن المرأة لها مهر، لا اختلاف في هذا، لقول الله تعالى: وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، ولأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ولا الصداق بما استحللت من فرجها، فالمرأة لها صداق. هذا الصداق ما صورته؟ يجوز أن يكون نقدا، فلوس، صداقك 10,000 100,000. يجوز أن يكون ذهبا، صداقك 100 جرام ذهب، 200 جرام ذهب، كيلو جرام ذهب. يجوز أن يكون منزلا، صداقك هذا البيت. يجوز أن يكون حديقة، أتردين عليه حديقته، يجوز أن يكون حديقة. يجوز أن يكون إجارة، إني أريد أن أنكحك أحد ابنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجج مهرها. يجوز للمعدم أن يكون صداق قرآنا، تعليم القرآن. يجوز أن يكون إزارا، يجوز أن يكون خاتما. فالصداق على التراضي، يجوز أن يكون نقدا، ويجوز أن يكون عينا، يجوز أن يكون خشبا، غرفة نوم، غرفة صالون، غرفة، يجوز أن يكون ذهبا، يجوز أن يكون جزء منه ذهب وجزء مؤخر وجزء عفش، كله جائز. فعلى التراضي، على التراضي. فمن الممكن أن تتقدم لفتاة وأبوها يقول لك: ما صداق ابنتي؟ يسألك: ما صداق ابنتي؟ فستبين، تقول: صداق ابنتك أنا لو أريد أن أكتب قيمة. يقول لك: طيب أنت مش تكتب قيمة، ما الصداق؟ يقول لك: اكتب لي ثمن القيمة. الصداق أنا كنت سآتي بالمطبخ والثلاجة والغسالة، والعريس بيأتي في بلادنا بغرفة النوم والأنتريه ما أدري ما الثالث، السفرة كما يقولون، المتوسط. خلاص، أنت لا تريد كتابة قائمة، أعطي ابنتي ثمن هذه الأشياء. أن الصداق في مصر في الغالب 3 أشياء: الشبكة والمؤخر والعفش الذي يأتي به الزوج. فأنت لا تريد أن تكتب قائمة، لك ذلك، وللأب أن يوافق أو يرفض، للأب أن يوافق أو يرفض. فممكن يقول لك: ادفع لابنتي ثمن غرفة النوم والأنتريه والسفرة كم؟ 40,000. ادفع لي 40,000 وأنا لا أريد منك شيء، جاهز أنت بيتك. لأن البنت لا يجب عليها أن تتجاهز بشيء، إنما ما يفعله الآباء من باب الفضل. فعلى ذلك قائمة العفش على التراضي، إذا رضي أهل البنت رضوا، ما رضوا خلاص على ما تراضيتما. يعني لأن بعض الإخوة بيضحك على بعض الأولياء ويقول القائمة مش في الشرع، ويسقط حق البنت في القائمة. وقول القائمة ليست في الشرع افتراء على الشرع، أن الشرع يوسع لنا ويجوز لنا أن تكون الصداق نقدا أو عينا. تفضل. العفش يستهلك، البنت هي المظلومة مش الزوج هو المظلوم. إذا كانت غرفة النوم للبنت، غرفة النوم لمن؟ للبنت، صداقها غرفة نوم. فالغرفة النوم أنت بتنام عليها أنت يا زوج، يعني ممكن تقول لك أنا أجر لك غرفة النوم، لكن تعارف الناس على أن الزوج ينام على الأشياء التي يأتي بها. وإلا في هذا في مصر، لكن في السعودية مش كده خالص، يعني اتجاه ثاني خالص. في السعودية مهر بنتنا كام؟ يقول له مثلا 100,000، يتفضل 100,000، ويجيب للبنت ذهب هدية، ولأمها هدية أحيانا، غير واجب طبعا، استحبابا للأم. وبعد ذلك الزوج هو الذي يرتب كل شؤون بيته. لا، إذن ليس بملزم أن يكتب قائمة، ولا يكتب قائمة، لأن دفع الصداق عدا ونقدا، دفع الصداق عدا ونقدا. لكن نحن في مصر بنظلم والد البنت، نقول له أنت عليك غرفة النوم، عليك المطبخ،
هم علوش حاجة أصلا. وانت المرأة حتى يجائزك يعني علي؟ لماذا علي؟ أنا ليس علي شيء. أبو البنت ليس عليه شيء أصلا، إنما ما يفعله فقط إكرام لمن؟ لابنته. أما إخواننا الذين نفوسهم ضعيفة يذهب يشترط على أبو البنت، يقول لك عليك الثلاجة والغسالة والبوتاجاز، ولازم تجيب بوتاجاز نوع كذا، ولازم غسالة كبيرة وغسالة أطفال. يا أخي كل هذا لا يجب على ولي الفتاة، إنما يفعل من باب الفضل ليس من باب الشرع. هذا الذي ينبه عليه، هذا الذي ينبه عليه، أن ما يفعله الأب مع ابنته ليس بواجب على الأب، إنما هو من باب الفضل. والله أعلم.